السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. مشاهدينا متابعينا الكرام، أرحب بكم وبكل من انضم إلينا على هذه القناة، قناتكم تربية الحمام. اليوم أخوكم محمد يقدم أول حلقة في علم الجينات والألوان فيما يخص حمام الزينة أو الحمام بشكل عام. إن شاء الله ستكون البداية نمشي خطوة خطوة حتى الجميع يفهم التراكيب والألوان بشكل علمي ودقيق، ونسأل الله التوفيق. الألوان الأساسية، ماذا نقصد بالألوان الأساسية في علم الجينات والألوان حتى تكون الصورة واضحة لجميع المربين؟ جميع الحمام الموجود في كل بلدان العالم عبارة عن 3 ألوان فقط لا غير. إما أن يكون لون الحمامة أحمر رمادي أشرد بمختلف التدرجات في اللون، أو أزرق بلو بمختلف تدرجات اللون الأزرق أيضا، أو أن يكون لون الحمامة بني وهو اللون الأضعف ضمن الألوان الأساسية. نأتي إلى شرح هذه الأمور ربما في الحلقة القادمة إن شاء الله، ستكون عن الهيمنة أو ترتيب مستوى الهيمنة في الألوان الأساسية، سيكون هذا في الحلقة القادمة. تابعونا وإن شاء الله تكون الإفادة والتوفيق لجميع المربين إن شاء الله. إذن إخواني، كما ذكرت، لابد لكل حمامة في كل بقاع الأرض لابد أن يكون لونها الأساسي إما أحمر رمادي أو أزرق أو بني. فهذه الألوان الأساسية الثلاثة في علم الجينات والألوان فقط لا غير، نسميها الألوان الأساسية في علم الجينات والألوان. طبعا السؤال المطروح، كيف 3 ألوان فقط ونحن نشاهد مجموعة كبيرة جدا من الألوان؟ نشاهد عند مختلف المربين ما لا نهاية من الألوان. هناك الريديوس، هناك الروبيلا، هناك الأوبل، والأوبل نوعين، المهيمن والمتنحي، الأحمر لسيسيف، الأحمر الرمادي، البني، الأندلسي، أنديغو، الليمون، الكاكي. هناك ألوان كثيرة جدا. ما تشاهده من الألوان والأنماط والنقشات على الكتف هي عبارة عن بعض المؤثرات والجينات دخلت على الألوان الأساسية فغيرتها، فنشاهدها بالتالي بهذه الألوان. مثلا الأوبل والريديوس والليمون، جينات دخلت على ألوان أساسية فأخفت اللون الحقيقي. قد تكون الحمامة لونها الأساسي أحمر رمادي، لما يدخل عليها جين مؤثر يغير الأحمر الرمادي إلى لون معين، فالمشاهد يرى الحمامة بلون مختلف عن الأحمر الرمادي، ولكن حقيقة الحمامة أن لونها الأساسي أحمر رمادي، ويظهر الأحمر الرمادي في الإنتاج. ليس شرط أن يظهر جميع الإنتاج بالأحمر الرمادي، وإنما قد يكون بعض الإنتاج بالأحمر الرمادي، وبالتالي فإن الزوج نقول عنه أساسه لون أحمر رمادي. كذلك الأزرق، قد يدخل جين الريديوس على لون بلو تشيك مثلا، الأزرق اللي عليه نقشات على الكتف، لما يدخل عليه جين الريديوس يتغير اللون ويعطينا أحيانا ألوان جميلة جدا. فما يستطيع بعض المربين، خصوصا اللي عندهم خبرة بسيطة في مجال الألوان والتراكيب، ما يستطيع أنه يحدد لون هذه الحمامة شو من الألوان الأساسية، وبالتالي عليه تركيب الحمامة هذه اللي هي ريديوس بلو تشيك على حمامة ثانية ويظهر اللون الأزرق على الإنتاج. إذن الحمامة لونها الأساسي أزرق. كذلك البني، قد تكون الحمامة بني واضح اللون أن الحمامة بني، وقد يكون غير واضح، دخل عليه بعض الجينات الساترة أو الألوان المؤثرة مثل الجريزل، مثل الأوبل، مثل كما ذكرت الريديوس، فغير اللون البني إلى لون آخر قد يكون جميل وقد يكون غير محبب نهائيا، لأن في علم الألوان والجينات لا تتوقع بأن تنتج دائما ألوان جميلة. أحيانا يخيب ظن المربي في بعض التراكيب فينتج ألوان غير محببة أو ألوان ما كان يتوقعها، وفي المقابل أحيانا تنتج ألوان رائعة جدا وجميلة، خصوصا إذا كان المربي ملم بالقواعد والشروط ويعرف مسبقا شو من الألوان اللي راح يكون من ضمن الإنتاج
وهذا اللي احنا نطمح له إن شاء الله من خلال هذه القناة ومن خلال هذه المقاطع، أن المربين يفهموا القواعد والأسس الصحيحة ويشتغلوا وينتجوا ألوان ويعطونا نتائج تركيبات، ونتمنى التوفيق إن شاء الله للجميع. لابد لكل حمامة في كل بقاع الأرض لابد أن يكون لونها الأساسي إما أحمر رمادي أو أزرق أو بني، فهذه الألوان الأساسية الثلاثة في علم الجينات والألوان فقط لا غير، نسميها الألوان الأساسية في علم الجينات والألوان. كان معكم محدثكم وأخوكم محمد على قناتكم تربية الحمام، إلى أن نلتقي في مواضيع قادمة إن شاء الله. دمتم في رعاية الله.